ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وانتوا بتشوفوا الفيديو بتاعي النهارده. لو اول مره تشوفوني انا اسمي عزه، ودي قناتي. ما تنسوش تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب. زي ما انتم شايفين احلى بيتزا هتحضروها في 10 دقايق بالظبط، من غير عجن، من غير مجهود ولا تعب. يلا بينا نشوف الطريقة. عندي اول حاجة 5 قطع من التوست. تقدري تستخدمي اي كمية توست عندك في صينية غير لاصقة. هنرص التوست بتاعي. لو مش متواجد هتدهني الصينية دهنة من الزيت او هتحطي ورق زبدة. وبعدين هنزل على التوست بتاعي بالصلصة. الصلصة تقدري تستخدمي صلصة البيتزا الجاهزة. لو مش متاح يبقى معلقتين من معجون الطماطم الجاهز، عليهم رشة من الفلفل الأسود، رشة من التوم البودر، رشة من البصل البودر، وأقل من ربع معلقة صغيرة من السكر. ندوبهم كويس جدا جدا مع بعض لحد ما السكر يختفي. وهندهن بيهم وش البيتزا زي ما انتم شايفين. وبعدين هحط جبنة موتزاريلا. طبعا مقدار الجبنة دي حاجة ترجع لك، حابة تحطي جبنة كتير، حابة تحطي جبنة قليلة، دي حاجة ترجع لك. وبرضو انا هوريكم انا حشيت البيتزا بتاعتي ايه، هديكوا افكار. بس تقدروا تشيلوا حاجات وتقدروا تضيفوا حاجات. الحشوات دي حاجة ترجع لكم. اول حاجة هنا انا حطيت طماطم. الطماطم بتاعتي قطعتها صغير، بس قبل ما اقطعها شلت منها البذر وقطعتها صغير جدا. لازم نشيل البذر لانك لو ما شلتيش البذر، البذر بتاع الطماطم ده هيخلي التوست بتاعك مبلول، واحنا مش عايزين حاجة زي كده. بعد ما رصيت الطماطم بتاعتي هنزل بقى بفلفل اخضر. فلفل اخضر متقطع مكعبات صغير. تقدري تحطي فلفل اصفر، تقدري تحطي فلفل احمر. زي ما قلت لكم الحشوات دي حاجه ترجع لكم. وهنا نزلت بمكعبات صغيره جدا من البصل. انا بحبها بالبصل جدا. البصل بيديها طعم حلو قوي، اكلتها قبل كده من بره وكان فيها بصل فعجبتني جدا. ونزلت بقى بقطع من الهوت دوج انا مشوحاها على النار. تقدري تستبدلي الهوت دوج، تحطي لانشون، تقدري تحطي بسطرمه، تقدري تحطي لو عندك مثلا لحمه مفرومه متبقيه، عندك فراخ متبقيه تحطيها عليها مع الجبن، طعمها مش هيبان خالص. وحطيت بقى عشان الهوت دوج بتاعك او الحشوه اللي هتحطيها ما تقعش. همسكها هنا بالميكس بتاع الجبن، او تقدري تحطي جبنه موتزاريلا بس. الميكس هنا عباره عن شيدر ورومي وموتزاريلا، حلو جدا. لو تلاحظوا هنا اخر توستايه هنا انا ما حطيتش فيها هوت دوج، عندي ابني مش بيحبه، فعملتها له بس بالجبن وعملتها له بالخضار. فطبعا زي ما قلت لكم الحشو تقدروا براحتكم تشيلوا او تحطوا. دخلتها النار تحت الشوايه. اخدت بالظبط يعني ما كملتش 5 دقايق وكانت جاهزه عندي بالشكل الفظيع ده. عايزه اقول لكم ان شكلها حلو قوي، طعمها حلو قوي، تنفع معاكم في الرحلات، تنفع في النادي، تنفع في اللانش بوكس. يا رب الوصفه بتاعت النهارده تكون عجبتكم، واستنوا مني وصفات سهله وسريعه كتير. مع السلامه.